اهلا بيكم يا اهلاويه. طبعا كلنا عرفنا ان خوسيه روفيرو مدرب فريق ارنولدو بايرتس بقى مدرب النادي الاهلي. تعالوا اقول لكم بسرعه كده عن طريقه لعب خوسيه روفيرو مدرب الاهلي الجديد. الراجل ده يا جماعه اسباني، وفكره قريب من المدارس الاوروبيه الحديثه. بيحب اللي يستحوذ، يعني فريق يمسك الكوره اطول وقت ممكن في المباراه. دايما تلاقي لاعيبته بيبدأوا من ورا من الحارس ويبنوا الهجمة خطوة خطوة. بيستخدم دايما تشكيل 4-2-3-1، وبيخلي الاتنين اللي في نص الملعب عندهم دور مزدوج، انهم يقطعوا الكرات وفي نفس الوقت بيساعدوا في صناعة اللعب. بيركز على الأطراف، بتحس إنه جناحاته دايما شغالة، وبيحاول دايما يخلق زيادة عددية في أجزاء من الملعب. ودايما تحس إن الفريق منظم جدا سواء في الهجوم أو الدفاع. في المرتد بيعرف يضرب بيها، بس هو أصلا مش بيسيب الكرة كتير، عايز يسيطر دايما ويضغط ويفرض أسلوبه على الخصم اللي قصاده. ده يعني باختصار كده مدرب تكتيكي منظم، وبيعتمد على كرة القدم النظيفة اللي فيها فكر وتحكم مش فوضى. ده خوسيه روفيرو مدرب الأهلي الجديد اللي الناس خايفة منه. ومن أجمل حاجة بتميز الراجل ده إن هو بيعرف يبني الهجمة صح. زي ما انتم شايفين اللعيبة بتبني الهجمة من تحت بطريقة مميزة جدا، وبيعرف يعمل مثلثات. شايفين هنا اللعيبة هنا بيعملوا مثلث بطريقة بهلوانية، تحس إن جوارديولا اللي معاهم. شايفينها برضه في نص الملعب، شايفين العلامات دي كل واحد من اللعيبه واقفين الوقفه اللي هو قال لهم عليها. شايفين ضرب خط الدفاع يمكن في 4 تمريرات. فالاهلي فعلا محتاج مدرب زي ده، فعلا مدرب فاهم عارف بيعمل ايه، مدرب تحس ان هو جوارديولا افريقيا. شايفين الباص منين؟ خلي بالكم، شوف باص ضرب الدفاع من نص ملعب بانفراد وهدف.